السلام عليكم غزالات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم جيدة. رجعت لكم فيديو جديد من بعد غيبه طويلة. Bon، انايا دابا كنوجد باش غادي نسافر ان شاء الله، عندي واحد 15 jours و كنوجد في les valises، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم. هكذا رجع لكم فيديو جديد. فاول حاجة كما شفتوا غادي نبدا بحويجات ديال وليداتي، نديرهم في هاد la valise الصغيره. الطريقة اللي كندير هي انني كنجبد الحوايج كاع اللي غادي ندي معايا وكنستفهم على هاد الشكل هذا باش كنشوف واش ناقصه شي حاجة، واش خاصها شي حاجة تحيد ولا شي حاجة تزاد. كما شفتوا هنايا وجدت هادو حويجات ديال بنتي، وجدت les maillots، الحويجات ديال la piscine، الكسيوات، وجدت les robes، بزاف بزاف ديال les robes ديتهم، وديت هكذايا des ensembles، هكا التيشيرت مع الشورت ديالو ولا مع la jupe ديالو. والطريقة اللي كنعتمد هي هذه: كنشد كل لبيسه، كناخذ التيشيرت كنديرو مع الشورت اولا مع la jupe ديالو من الوسط، وكنطوي على هذا الشكل باش الا بغيت شي لبيسه كنجبدها نيشان، فما كنتلفش. فكما شفتوا هذه هي الطريقة اللي كندير. راني ديت بزاف ديال الحوايج لحقاش عارفين الوليدات كيوسخوا حويجاتهم، surtout كيكونوا صغار، والسفر ما يمكنلكش تبقاي جالسة كتضيعي الوقت في الصابون، فاللي توسخات كنخبيوها حتى كنرجعوا نصبنوا. داكشي علاش تشوفوني ديت بزاف ديال الحويجات، وما كياخذوش l'espace بزاف حيت عارفين الحوايج ديال الوليدات الصغار تيكونوا صغار، وديال الصيف ما تيكونوش غلاض اللي غادي ياخذوا l'espace. فانتم كما شفتوا la valise استفت فيها الحويجات كاملين ديال بنتي، وراه ديت بزاف وبقى لي واحد البلاصة خاوية اللي نقدر نزيد فيها حاجة اخرى. دابا غادي ندوز حوايج ولدي، غادي ندير نفس الطريقة، غادي نعتمدها. اي شورت كندير معاه التيشيرت ديالو وكنطويهم على هذا الشكل هذا، comme ça اي حاجة بغيتها فراني كنجبد اللبسه نيشان. غادي تشوفوا ان هذا الشيء راه يلاه صبنتو، ولكن ما صلحتوش حيت dans tous les cas راه غادي دار في les valises وغادي يتكمش، فالمصلوح دائما كنديه معايا. كندي هذا الشيء ملي غادي نوصل راه ضروري غادي يتستف هادشي في les placards، اللي تعلق غادي تعلق وصافي. الحاجة اللي بغيت نلبسها راه كنصلحها عاد باش كنلبسها، لا انا لا وليداتي. فدابا غادي ندوز الجهة الاخرى في la valise، غادي نديرها خاصة بولدي، غادي ندير فيها الحويجات ديالو، غادي نرتبهم بنفس الطريقة. نتوما كما كتشوفوا معايا هاد la valise راه صغيرة بزاف ولكن كتهز القياس. هذه كنت خديتها من بيم، ما عقلتش الصراحة بشحال كنت خديتها، كانوا جابوها promotion، ما عقلتش شي 5000 وقيله شي 250 درهم الا باقا عاقلة باش كنت خديتها. وهي راه صغيره، هي الميني كاع ديال دوك les valises، هي اصغر وحده. فهنا من بعد ما جمعت الحويجات غادي ندوز للتقاشر و les culottes ديالهم. غادي ندي لولدي les culottes ديالو. هنا كما شفتوا ديت غير ربعه ومازال غادي نزيد الاخرين، وبنتي كذلك ديت لها ربعه ومازال نزيد الاخرين. غادي نستفوهم هنايا في هاد السنيسله هذه اللي كتكون في la valise وصافي، راها كفاتني، هزات لي كلشي. ومن بعد دابا من بعد ما وجدت الحويجات ديال وليداتي غادي ندوز باش غادي نوجد حويجاتي انا والزوج ديالي. غادي نستفهم في هاد la valise الكبيره. فغادي نبدا نجمع معكم الحويجات اللي غادي ندي. اول حاجة غادي نبدا بها هما الحوايج ديال الزوج ديالي، غادي نحط له الحاجة اللي انا متاكدة منها انه غادي يديها. من بعد غادي يجي هو عاد غادي يكمل حويجاتو، يعزل اشنو بغى يدي وشنو اللي ما بغاش يدي. فكما عارفين الرجال ما كيديوش بزاف الحوايج، حنا اللي كنديو الحويجات بزاف. فهنايا كما شفتوا حطيت الفوطات ومازال غادي نزيد فوطات اخرين، حطيت الحويجات هكايا اللي غادي نلبس في la chambre، voilà. و بالنسبة للحوايج ديال الخروج فها هما ستفتهم هنايا، هكذا درت كل لبسه مع الفولاغ ديالها مع السروال ديالها اولا la jupe، ودرت les robes، فحطيت كل حاجة مع بعضياتها. اعتمدت نفس الطريقة اللي درت لبنتي وولدي، كنشد اللبسه وكندير وسط منها كلشي باش هكا ملي كنجبد la chemise مع البونطالون ديالها مع كلشي ديالها من الوسط. من بعد ما ساليت الحويجات دزت هكا وجدت الصيكان وجدت les ceintures اللي غادي ندي معايا. ديت غير هاد الجوج اللي خديتهم من ديفاكتو، الصراحة ما بقيتش عاقلة على ال prix ديالهم، وقيلا شي 30 درهم الوحدة باش كنت خديتهم، ما عقلتش الصراحة exactement على الثمن. وبالنسبة les sacs حاولت انني زعما ندي شي sac اللي يجيني مع اللبسات كاملين اللي ديت، ولكن صراحة ما لقيت حتى شي sac اللي يجيني معاهم كاملين، ce qui fait ديت هاد الصيكان كاملين. ولكن في الاخر نقصت sac à dos، نقصتو حيت déjà. ديت جوج ديال les sacs في ال noir، خليت واحد classe وواحد sport ونقصت ال sac à dos. فصافي هنايا من بعد ما ساليت les sacs، غادي ندوز دابا باش غادي نجمع les produits اللي غادي ندي معايا. بالنسبة les produits، ديت les produits ديال الدوش، حيت واخا الا مشينا l'hôtel هذوك les produits ما كنستعملهمش، ضروري ندير les produits ديالي وديال وليداتي. فغادي نشاركهم معكم vite fait. عندي هنايا هاد le shampoing هذا و gel douche اللي كنستعمل لبنتي. عندي هاد المقشر اليومي ديال Clean and Clear وهاد ال ultra doux، كنديرو هذا بديل الزيت. عندي gel douche. المهم هادوك les produits المعتادين عندي هما اللي ديت. ديت CeraVe، هاد ال baume hydratant زوين بزاف. ديت شامبوان ديال ولدي، ديت les déodorants، كثرت منهم لحقاش عارفين كيتستهلكوا بزاف مع الصيف وانسان كيعرق، فضروري من les déodorants. فهنايا ديت هادو وديت الشامبوان ديالي. هنايا هاد ال nettoyant هذا اللي كن nettoyer به وجهي. ديت la brosse ديال وجهي باش كنغسلو، وديت la fleur de douche. وباقي لي الشامبوان ديال الزوج ديالي باقي ما درتوش، غادي نزيدو حتى هو. وصافي غادي نجمع هادشي كامل في هاد la trousse. كما شفتوا راه هز لي كلشي les produits ديال الدوش، وبقاو لي les déodorants غادي نديرهم في trousse وحده اخرى. بالنسبة la trousse اللي غادي نستعمل فهي هذه. voilà، غادي تهز لي هاد les déodorants كاملين، وغادي يبقى لي l'espace فاش نزيد حاجة اخرى. ف voilà، عندي هنايا هاد البارفان هذا، بغيت نشاركو معكم، زوين بزاف. الا لقيتوها البنات غير خذوه، ريحته خفيفة صيفية ديال هاد الوقيته هادي، وكتبقى الريحة ديالو الا رشيتوها في لحمكم ولا رشيتوها في حوايجكم، فريحته غزاله وكتبقى. الا لقيتوه غير خذوه، وحتى ال packaging ديالو زوين بزاف. فصافي غادي نشد البارفان، غادي نحيدو من la boîte ديالو وغادي نخشيه في la trousse. صافي هكذا غادي نكون كملت les produits، جمعتهم وساليت. voilà، احسن حاجة ملي كتجمعي وكتحسي براسك بديتي كتسالي الجميع. فهنايا شديت هاد ال sac هذا وجمعت فيه كاع دوك les mini sacs اللي عندي اللي غادي ندي، جمعتهم هكذا باش ن optimiser في l'espace. voilà، ها انا هكا نكون كملت. ودابا غادي ندوز معكم الصبيبطات اللي غادي ندي. ديت هاد الصنداله هادي اللي خديتها من la marque Polary من Flo، وخديت هاد الصبيبيط هذا خفيف من Gémo، كيجي على هاد الشكل هذا ديال ال daim. عندي هاد السبادري هادي اللي خديتها من Decathlon. انا صراحة les espadrilles راه كنلبسهم صيف وشتا، كيعجبوني بزاف وكنرتاح فيهم. ديت كذلك هاد اديداس، وديت هاد ال mocassin هذا اللي خديته من la marque Miss F، حتى هو من Flo. فكاين اللي غادي يقول لك كثرتي بزاف، ولكن راني حاولت انني نقص وما لقيت ما نقص في الصراحه، لحقاش هادشي كل حاجة ومعاياش كنلبسها، كل لبسه وشنو كيجي معاها. فغادي نزيد صنداله ديال الميكا اعزكم الله، ضرورية بالنسبة للوضو ولا هذا، فضروري خاصكم صنداله ديال الميكا. بالنسبة لوليداتي، لبنتي ديت ليها جوج ديال les espadrilles، ديت ليها صنيديله وديت ليها داك ال sabot. وولدي ديت له هاد ال ballerines هادي وسبادري، وغادي نزيدو claquettes ديال الميكا. ولدي ما كيبغيش يلبس لي صنيدلات هكايا ديال السماطي وهذا ما كيعجبوش، كيعجبوه les espadrilles بحال الشكل ديالي صيف وشتا. صافي عندي هنايا هاد ال chambre à air هذا كيجي على نص دلاحه، هذا كنت خديته من بيم، باقي صراحة ما عمرني استعملته، كنت شريته العام اللي فات وبقى، كانوا جابوهم زوينين بزاف هادو، كنصحكم بهم. وصافي هذا وغادي ندي les brassards حتى هما ضروريين غادي نديهم. صافي بهكذا غادي نكون ساليت هادشي، غادي نجمعو وغادي نديرو في la valise. وبالنسبة les casquettes و les chapeaux ضروريين، هادي ديال ولدي وديالي، وبنتي عندها كاسكيط قالت لك لا بغيت شابو تنشريه ليها. صافي عندي هنايا غادي ندوز نوجد la trousse ديالي، ما فيهش شي حاجة كثيره. عندي l'écran، عندي هذا البارفان هذا ديتو، بقى فيه غير واحد شوية باش يسالي نحيدو ونبدا في البارفان الاخر. وعندي هنايا هاد la trousse هذا فيه شي عكوره قلالين، داكشي ما كنديروش صراحه، راه غير ديتهم وصافي. et voilà، غادي نجمع هادشي هكا، داك la trousse الصغير نديرو في ال sac. والاخر راه غادي نديرو في la valise البزيطيم ديالي. وصافي بهكذا غادي نكون ساليت هادشي. غادي ندوز عندي هنايا les brosses à dents ديالي وديال وليداتي والزوج ديالي، غادي نديرهم في la trousse. عندي هاد la trousse صغيور هذا راه جمعت فيه هذا Doliprane وميزان الحرارة وداك الشيء كامل. وهنايا هادوك les accessoires ديال بنتي. هادشي راه شاركتو معكم ب les détails البنات في des vidéos shorts، الا ما شفتوهش غير سيروا شوفوه، راه غادي تلقاو اللبيسات ديال بنتي ب les détails، غادي تلقاو كلشي. Voilà صافي هنايا زدت واحد la robe ونقصت واحد اللبيسه هنايا. صافي ستفت كلشي، ساليت كلشي، صافي عييت، خاصني نجمع هادشي دغيا باش غادي نمشي نعس. Voilà صافي هنايا هادوك les brassards وداكشي درتو هنايا في هاد الجيب هذا ديال la valise، وجدت كلشي وساليت. وبهكذا غادي يكون الفيديو ديالي سالا. كنتمنى انكم تدعموني ب les likes، ب les commentaires زوينين ديالكم، بال partage مع صحابكم، واللي ما اشتركش في القناة اشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وكنضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.